عنده فنتان وصوته بأبعاد الدنيا مدوي، عنده بالله وبالوطن إيمانه بضل مؤمن مثل ما هو. يا عصمة الشاعر حسب ظني بيعيش أمر الشعر متمني، ونحن بمحبة وتحت أدفى جناح مثل كتب شعرك عم نهني. في قوافي عاتبة طلع عصمة حسان المبدئي وكأن سيبكي، ترى عصمة حسان الكريمة تربية وأصلا وفصلا لا يطيق يحتج يضج في وجه من شردوا القيم وقزموا القمم ونكسوا العلم. بروض الغناء الوافر شو ما بتطلب متوافر، وفيك بأشعاره تسافر عأبعد كوكب الطوف. وابقى كما أنت نحالا للكلمة تنظمها وتنشدها لتطلبنا من سحرك وقتي هذا الزمان زمان، فهات لي قلما وأوراقا وكأس صفاء، هذا زمان الحب ما أحلى الهوى، هذا زمان الشعر والشعراء. شكرا. وأظن تماما كم يشعر هذا الشاعر المرهف بالفرح والجمهور في مناسبة ولادة أي ديوان شعري جديد له، فكيف حاله إذا كانت مناسبة الإعلان عن ولادة رسمية لثلاثة دواوين شعرية نفعة واحدة، وعندما يكون صديقك سعيدا من باب الأولى أن تشرفه سعادته وتفرح الفرح. وأنا أعترف وأقر بأنني واحد من هؤلاء الشاب المجانين، انطلاقا من هذه المشاعر المتزاحمة تراني اليوم أسعى جاهدا إلى عطاء شاعرنا عصمت بعض دينه بعض دينه علينا، وهو الذي سهر الليالي ولامس الأحلام ليقظة واستعار قيود الشمس لنرجع الحان المكتوبة في دواوين ثلاث تحاكي الخيال في جمالية معانيها وتلامس الوجدان في عمق معانيها. لكن في الواقع لا يوجد سوى حقنة صغيرة من الشعراء الحقيقيين الذين لا يزالون يتعاملون مع الكلمة باحترام ورقي وجمال وتفنن وموسيقية. ولا أشعر بأي تردد عندما أقول أن عصمة حسان ينتمي إلى هذه الحفنة النادرة. وأنفس ما فيه أنسمك فوقه إذا صار وقفا لا يباع ولا يشرى، شراعك هوج الموج وتاه فانتظر غواربه الكبرى مجاذيبك الصدرى. أما عصمة حسان فهو واحد من أولئك الذين أمسكوا بنصيحة الشعر فلم يخرجوا عن قواعده ولم يعقدوا قصائده، بل كان الشعر عندهم تلقائيا صادقا معبرا. أكرم بعصمك سيف الشعر منتشفا أصلا وفصلا ونصلا خالصا ذهبا. يا أهل حسان كرمتم ولا شرف منكم يضيف إلى ألقابكم لهبا. الشعر شعري والقصيد قصيدي، فأنا جنيت من الجمال رصيدي وجعلت من نجم الليالي سلما لأطل منه إلى الغني أنشودي. فهناك بعد المنحنى ورجائه بعد المدى خلف الزمان حدودي، وهناك مملكتي التي عمرتها من زقزقات مباسمي تغريبي من وحي شطاني وبحر منابري وصداح صوت بلابلي ونشيدي. شيدتها همس الرؤى متأملا لحن الوجود ورونق التجديد، زينتها شهد الزنادق في الضحى وحميتها من آفة التقليد. كفك تبش والنور من عينيك خلى
نجم يركع لك يطيعك، والغايم يوم الغض عايدك هرب الذهب من بين صبيحك.